انا حلال المشاكل. يا الله خلصت، الحمد لله انقذتنا. وي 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 وي. انزلوا شباب. والله طلعت معلم يا راس البطاطا. wow والله اسطوري، والله ما لقيت حدا بيشتغل مثلك، وانا ما لقيت حدا مسوق مثلك. بس سؤال، شلون جيتوا بهالسرعه؟ سر المصلحه، نحن مثل الكلاب بنشمشم. منيح طفيت الحريق، لولا انت كنا هلا جايبين 10 سيارات وعم طفي الغابه كلها. خجلان منك، بس قد لا تعطوني. ايوه خليك هيك، بدك تاخذ حقك. ايوه طيب بما انك ابدعت رح نعطيك شارة الكلب اللي بشم الحريق. اوه يلا خلينا نحط لك اياها هيك، انت صرت مثل الكلب بتشم الحريق. يسلمون، بدي دائما اعمل حريق عشان اطفيه انا واخذ جوائز كمان. يلا مين معي؟ نحن نحن. واخيرا حسيت حالي لقيت الشغله اللي بدي اشتغلها من زمان. معلش اشتغل معكم؟